وهذه أعظم هداية وأنبل غاية تتحقق في ظل البيت العتيق. فالحج عبادة شرعية وأحكام مرعية وقيم حضارية، ليس مكانا للمظاهرات أو المسيرات والتجمعات أو المناظرات والمساجلات أو الجدال والملاسنات. لا مجال فيه للشعارات السياسية أو الدعايات الحزبية والمذهبية والطائفية، بل فيه سمو عن كل مبدأ يخالف نهج الكتاب والسنة ومنهج سلف هذه الأمة. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. حجاج بيت الله الحرام، إن أعظم ما يوصى به في تعظيم الحرمين الشريفين وأجل الأعمال أثراً في إثراء تجربة القاصدين وجوب اجتناب المحرمات والمعاصي. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. فاحرص أخي الحاج الكريم أن تكون نقي الألفاظ غضيض الألحاظ، آطرا نفسك على القربات والطاعات، صائنا قلبك عن الهوى والهفوات. ولتحرص على عدم إيقاع الأذى بإخوانك المؤمنين في الزحام والتدافع، والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.